حنا في هاد الاحتجاجات هادو كنطالبوا بالحقوق د وليداتنا. حنايا وليداتنا كيضيعوا. انا كأم عندي ولدي كيقرا في اولى باك وعندي ولدي كيقرا في التاسعه. هاد العام ما كاين والو، شرينا الكتوبه من الجيم الخاص ديالنا. ثم عارفين الحاله د المواطن. انا هاد التصريح ربما هذه ثالث مره وانا كنقولوا وما غنعياش نقولوا وما غنحشمش نقولوا، حنا وليداتنا ضايعين. انا كأم مغربيه كنحس براسي اني كنربي قنبله موقوته، ولادي بجوج بهم ذكوره. ملي ما غيقراوش ولادي، كاين الاساتذه اللي عاملين الاضراب وكاين الاساتذه اللي ما عاملينش الاضراب. انا ماشي ضد الاضراب ديال الاساتذه، الاساتذه من حقهم يعملوا الاضراب. انا كنطالب الوزاره التعليم تنزل ارض الواقع، وزاره التعليم اللي كتقرر في السماء السبعه والمواطن في الارض تنزل شويه من الارض وتشوف المطالب ديال الاساتذه. حنا ماشي ضد المطالب ديال الاساتذه، انا عارفه بلي ان الاستاذ من حقه يناضل على الحقوق ديالو، ولكن بني ما يكونش هو الورقه اللي كتلعب بها الدوله وكيلعبوا بها الاساتذه. انا كنطالب بولادي يقراو، ولاد الشعب ما عندهم فين يمشيو. حنا عارفين بلي ان الدوله والحكومه خصها الخوصصه د المدارس، وانا ما نقدرش نقري ولادي في المدارس الخاصه، ما نقدرش نعمل لهم الدعم الخاص. كنطالب هي القرايه ما كايناش، ولهذا غير يعديو هاد الدرجه هذه اللي عاملينها هما، ديك الورقه ديال الباك اللي كيقولوا هما الباك اللي فين ما مشيتي خصك الباك، كيشبروا الباك. انا قبل ما نقري هادو عندي جوج شابرين باك وعندهم الاجازه هما ناعسين في الدار. حنا ما كنطالبوش ان يخدموا لنا ولادنا، الارزاق بيد الله، وما يخدموناش ولادنا، ما يخدموش ولاد الشعب، لان المحسوبيه والزبونيه كاينه في المغرب. احنا عارفه وكنتحمل مسؤوليه هذا الكلام اللي كنقول لك، انا كنتحمل المسؤوليه ديالو. انا ولادنا كيضيعوا، انا كاين الاستاذ اللي كيقري وكاين الاستاذ اللي ما كيقريش. كيمشي ولدي للمدرسه الثانويه كيقرا 8 9 و10 و11، وانا ساكنه في الرهرة، ولادي كيقرا في مولاي يوسف، غادي يجي من مولاي يوسف حتى يهبط للرهرة، ما يمكنش كيبقى في الباب المدرسه واقف كيتسنى النوبه يدخل يقرا. باب المدرسه حدث ولا حرج، انتم عارفين شنو كيوقع في الثانويات وفي الاعداديات. انا بني ولا بنتي ما بقاوش اطفال اللي غنتبعهم هما الاولى وانا موراهم شي، ما طالبين والو من هذه الحكومه، طالبين تعمل الحل مع الاساتذه يقريونا وليداتنا. حنا وليداتنا ضايعين، هذه شهرين باش تبدا التعليم. فين هو هذا التعليم؟ فين هو هذا التعليم؟ الناس الحكومه كتقول لك سيدنا كيقول هذا المدرسي ما يكونش هما السبب الاولاني في الهدر المدرسي، حيت هما ما مسوقينش، هما ولادهم كيقراو في الخاص وكيصردوهم يكملوا القرايه على برا على حساب الشعب، على حساب ظهر الشعب. هذا اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. هادشي اللي بغينا نقولوا. حنا كنعانيو كآباء، كنعانيو باش توفر لولدك الملبس والمسكن وما ياكل وما يشرب وما يلبس من طهرك الخاص، ما كاينش اللي كيعطيك حتى درهم. فضل هذا الغلاء اللي كاين، ما عمرنا خرجنا قلنا لهم غليتو ولا زمرتو، خلينا احتسبنا امر عند الله عز وجل وعند الله تلتقي الخصوم، ولكن باش يضربونا بوليداتنا اللهم هذا منكر. لهذا حنا كنقولوا لهذه الحكومه الا عندها شي ضمير، الا عندها شي ضمير تشوف الحل لهاد الشباب اللي كيضيعوا. كنقرا في الثانويه البساتين. بالنسبه لنا حنايا من رجعنا من العطله حنا جالسين في الاضرابات والوقفات، يعني كيوقفوا الاساتذه، كنطلعوا حنا ساكنين بعادين، يعني المدرسه جات بعيده وهكا كنضربوا مسافه كبيره باش كنمشيو نقراو. ملي كنمشيو كنجبروا كاينه الاضرابيه ما كايناش، كنقراو ساعه وجوج ساعات الوسطانيين ما كنقراوهمش، الساعه الاخرى كنقراوها. حنايا تضررنا في هادي، وعاد التلاميذ اخرين. انا دابا عندي 5 ايام كاينين الواو فيها عندهم تسعه والسادس واولى باك وعندهم الباك، يعني عندهم امتحانات جهويه وكاين الامتحان الوطني. دابا حنا كنضروا بهادي، وحنايا عندنا هاد العام هذا خصنا نشبروا فيه la base، يعني الاساس. الا ما شبرناش الاساس من هنا العام اللي ماجي والعام اللي موراه غنكونوا خاويين، يعني ضروري خصنا نشبروا la base ديالنا هنايا. وبالنسبه للمواقف الاحتجاجيه حنا ماشي ضد الاساتذه، الاساتذه خصهم يعطيهم الحقوق ديالهم، وحنا خصنا نديو الحقوق ديالنا ضروري، يعني يشوفوا لنا شي حل. حنا دابا جينا للنيابه وبغينا شي حل، يعطيونا شي حل. ما يمكنش حنا نبقاو نمشيو نتعذبوا، الطريق بعيده، يعني كنضربوا مسافه كبيره، عندي ساعه الا ربع ديال الطريق في المشي، ساعه الا ربع في المجي، خصني ضروري. وملي كتكون الشتا والبرد كنمشي في التاكسي بعض المرات وكنجي في التاكسي. هاد الايام الشتويه اللي دازت دابا كنت كنمشي في التاكسي وكنجي في التاكسي، وكنمشي في التاكسي وكنجبر شي قرايه، كنجبر نقرا ساعه وساعه ما كنقراش. شنو هادشي هذا؟ حنا كنطلبوا دابا في الحقوق ديالنا، ولا حنايا دابا كنقول باننا ماشي ضد الاستاذ، حنا مع الاستاذ، يعني هو يعطيو الحقوق ديالو، حنا يعطيونا الحقوق ديالنا. الوليدات هادي ضايعين، هادي مده هما ضايعين، ما كاين لا قرايه لا والو. بالنسبة للاستاذ راه هذاك حقه المشروع، كيطالب بحقه، ولكن حنا وليداتنا الى متى بغينا نشوفوا الحل، في كاين الحل؟ يعني في ظل انها الا ما تحلتش حقوق المعلم، الا ما تحلتش مطالب المعلم، ما تحققتش، ففوقاش هذا التلميذ يقرا؟ هادشي اللي حنا بغينا من الحكومة الاجابة على هادشي هذا، بغينا على هذا السؤال هذا الحكومة اللي غتجاوبنا على هذا السؤال: فين هو حق التلميذ؟ فين هو حق الطفل اللي كيحتاج بيده؟ انا كوالد كنطالب بالحقوق ديالي، خصني نقرا. كنمشي المدرسه، مشينا المدرسة اليوم كيقولوا لنا رجع، عاود غدا رجع، عاود غدا رجع. شنو هذا الشيء؟ نقرا بالهوا؟ باش نقرا؟ حرام هذا الشيء. انا خصني نختار. انا خصني نقترح شي حاجه. انا خصني نكبر، نرجع كندافع على الوطن ديالي، نرجع انا كنساعد الوطن ديالي. انا خصني نقرا. انا كولد قريت التحضيري والثاني والثالث وباقي لي الرابع. الرابع هو اهم مستوى لي باش نتقدم في العقل ديالي، نتقدم، ماشي نبقى طايح. نتراجع. ما خصنيش نتراجع، لا، خصني نتقدم. الشعبية.